السلام عليكم. غالبا ما يكون السعال هو أحد الأعراض الشائعة لنزلة البرد أو التهاب الشعب الهوائية أو الربو، وفي معظم الأحيان لا يعتبر السعال مشكلة خطيرة ويختفي من تلقاء نفسه، إلا أنه في حال استمراره لمدة تزيد عن أسبوعين يجب استشارة الطبيب من أجل تحديد السبب الحقيقي الكامن وراء هذا السعال والخضوع للعلاج على وجه السرعة. ولكن أحيانا تستمر نوبات السعال لإزالة وإخراج الأجسام الغريبة أو المخاط من الرئتين والشعب الهوائية، وله عدة أسباب أهمها الالتهابات البكتيرية مثل التهاب الشعب الهوائية أو التهاب الجيوب الأنفية ودخان السجائر أو الملوثات، وأمراض فيروسية مثل البرد أو الإنفلونزا أو الحساسية. وأول خطوة يجب القيام بها للتخلص من السعال هي شرب الماء، لأنه يساعد على ترقيق المخاط مما يسمح له بالخروج من الجسم من خلال الأنف أو الفم. وإليك عدة وصفات منزلية سهلة التحضير تساعد على علاج السعال والتخلص منه. العسل، ويمكن تناول 3 ملاعق منه يوميا لعلاجه، حيث يساعد على التخلص من المخاط وتلطيف الحلق، بالإضافة إلى كونه مضاد للأكسدة والميكروبات. الكركم والعسل، ويحتوي الكركم على العديد من العناصر المفيدة المقاومة للالتهاب والفيروسات والبكتيريا، وهو أيضا يساعد في علاج السعال الجاف، ويمكن تناوله عن طريق إضافة ملعقة من الكركم من الماء ووضعها على النار حتى الغليان حتى تقل الكمية للنصف، ثم إضافة ملعقة من العسل إليهما وشربهما دافئين. الزنجبيل، ويعد مسكنا طبيعيا، كما يدخل في تكوين العديد من أدوية السعال. الثوم والعسل، وتعد وصفة الثوم من الوصفات التي تعمل على مقاومة الفيروسات والميكروبات والبكتيريا، ويعتبر من أقوى العلاجات المنزلية المقاومة للسعال الجاف لاحتوائه على عنصر الأريسين. الثوم وزيت الزيتون، ويتم تحضير هذه الوصفة بوضع بعض فصوص الثوم في كوب من الماء أثناء الغليان، وبعد أن يبرد المنقوع نأخذ فص من الثوم ونضيف له ملعقة صغيرة من زيت الزيتون. الزعتر، ويساعد الزعتر على تهدئة تقلصات العضلات الملساء بما في ذلك الناجم عن السعال، ولتخفيفه يمكن تناول الزعتر في شاي الأعشاب. الغرغرة بالماء والملح، وتساعد هذه الوصفة على علاج السعال الجاف، وذلك عن طريق إضافة ملعقة صغيرة من الملح إلى كوب كبير من الماء، ثم يستخدم الخليط للغرغرة عدة مرات. والسلام عليكم.